السلام عليكم. ايه انتوا سايلنت انتوا كمان ولا ايه؟ طب اقول ايه يا انعام؟ طب يا جماعه معلش، اصل بنتي ميرفت هتعمل السلطه وانا خايفه اتخرط البصل على السلطه. ايوه عشان انا ما بحبش البصل على السلطه. فتقوا بعافيه بقى. ايه يا ام ميرفت حكايه السلطه اللي انت خايفه عليها من البصل دي؟ يعني يا